مدينة العرائش. هذه ام ديال الطفلة اللي في العمر ديالها 14 سنة، تلميذه في عمر الزهور، خرجت للاسف الشديد وما عرفوش للاسف فين مشات ولا فين جات. الام ما خلات فين مشات، ما خلات فين قلبت، ما خلات فين جات، ولكن للاسف ما عرفتش بنتها واش حيه ولا ميته. بنتها اللي في هذه الصورة هذه اللي باقا تلميذه كتقرا الاعدادية ديال الوفاء، اللي ما عرفتهاش للاسف الشديد السبب ديال الظروف ديال الخروج ديالها من المنزل ديالها تقريبا دابا ما يقارب اسبوع، سيمانه، يعني الاربع والاربع. نتمنى منكم الاخوان انكم تبارطاجيو باننا بغينا نوصلوا بالصوت والصورة هاد التلميذة باش ترجع الام ديالها بالاحضان ديال الاسرة ديالها وديال العائلة ديالها. الام ديالها راه بقات كتعرف لا ماكله لا نعاس لا راحة ولا حتى شي حاجة للاسف الشديد بسبب بنتها اللي خرجت واللي ما رجعتش للاسف الشديد. اختي السلام عليكم. عليكم السلام. اختي احكي لنا على شنو وقع لبنتك. بنتي خرجت المدرسة ما رجعت لي، مشات ما عرفتهاش واش ميته ولا حيه. اللي شافها خايل الله يقولوها لي. انا كنقلب على بنتي، ما كنعس ما كناكل ما كنشرب ما كنعمر داري. انا بقيت كنقلب في الزنقة في المدارس في الدروبه. بنتك شحال عندها من عام؟ عندها 14 عام. كتقرا في، عندها 14 عام، كتقرا في الاعدادية ديال الوفاء، كتقرا في التاسعة. يعني كتقرا مزيانه؟ كتقرا مزيان، قرات التاسعة، قرات السبعة مزيان، قرات الثامنة مزيان، حتى التاسعة عاوتاني الله بداتها ما عرفتها فين مشات. مع البنيته كيعاملوها العلاقة ديال دارت، كنمشي نراقبها، عملت الغياب. قلت لها بنتي لما كنتي تقرا جلس بحالك، هادشي اللي قلت لها، ما قلت لها حتى شي حاجة. هذه الهضرة الاخرى ديالي، هذه الاولى ديالي. انت اخر مرة شفتيها؟ اخر مرة شفتها نهار الاربعاء. انا مشيت نخدم مع، حطيت لها فلوس المركوب، حطيت لها فلوس السراحه، مشيت نخدم، جيت ما لقيتهاش. لا كنتو كتعرفوا عليا شي حاجة؟ يعني لحد الان باقي ما عرفتيش بنتك واش ميته ولا حيه؟ انا باقا ما عرفتهاش لحد الان، دابا ما عرفتهاش واش ميته ولا حيه. لا شفتوها عيطوا ليا في هذا الرقم قولوها ليا. قولي لي رقم التليفون ديالك. فين هو رقم التليفون؟ واخا واحد الدقيقة انا نقول لك ماشي مشكل. الاخوة الله يرحم بها الوالدين، كما كتسمعوا راه الام ما قدرتش تهضر، ما قدرتش تعبر للاسف الشديد على الوضع ديال الابنه ديالها. بنتها اللي خرجت وما عرفتهاش للاسف الشديد واش ميته ولا حيه. بنتها اللي في العمر ديالها تقريبا 14 سنة، تلميذه قاصرة للاسف الشديد، تلميذه باقا صغيرة للاسف، انها ما عرفتهاش كما قلت انها واش ميته ولا حيه، ما عرفتهاش واش واكله ولا شاربه، ما عرفتهاش واش في كتنعس ولا في كتبات. شحال دابا تقريبا بنتك باش خرجت؟ اليوم 7 ايام. اليوم 7 ايام. كنتي سولتي صحاباتها؟ سولت صحاباتها، سولت صحاباتها، هما صحاباتها كنعرف عليهم، كنعرف عليها صحاباتها، دوك صحاباتها من الروح الروح، كنعرفها كتمشى معاهم، كتجي كتهضر لي عليهم، كتهضر بيهم، حطيت الماكلة كتقول صحاباتي، خارجه من المدرسة كتقول صحاباتي. مني مشيت لعندهم كنسولهم كيقول لك انا ما عارفه، ما عمرها تصاحبت معانا وهي صحاباتها. مشيتي للمدرسة سولت عليها؟ مشيت للمدرسة سولت عليها، كيقولوا لي جا السيد من هنا كيهزها من قدام المدرسة، كيديها من قدام المدرسة، كيديها، كيجي موراها، كيولي عاود يجيبها. كيفاش واش كلا لها عقلها ولا كلا لها عقلها؟ هما البنات هما الاسباب ديالها، البنات هما الاسباب ديالها. والخدمة المرضي، خدامه هازه مسؤولية بوحدي، كتقاتلي بوحدي، كنتقاتل، كنخدم، نجي نعمل الماكلة، خاصني نقلب لها في الغياب، نتبعها بزاف. المسؤولية المرضي هي اللي خلاها، هي اللي خلات لي، ضاعت لي بنتي من يدي. بنتك ما عرفتيهاش ميته ولا حيه؟ ما عرفتهاش بنتي واش ميته ولا حيه، واش واكله واش ما واكلاش، واش في الزنقة. دابا سيمانه وانت كتقلبي؟ سيمانه وانا نقلب ما لقيتهاش، ما كنعمرش الدار. سيمانه وانا كنقلب، كنمشي للمدرسة، كنسول الحوانت، كنسول الدروبه، الزناقي. الناس كلشي كيقلب معاك، الناس كلشي كيسول. كنعطي تصويره كنقول لهم شفتوش هاد البنت، شفتوش هاد البنت، شي كيقول لي شتها وشي كيقول لي ما شتهاش، كل واحد وشنو كيقول لي. ايوا هذا هو الكلام. ما كتاكلي ما كناكل ما كنشرب ما كنعس، ما كناكل ما كنشرب. ملي كنخرج في 8 الصباح وانا خارجه وانا خارجه وانا خارجه، ولا حتى 11 12 د الليل وانا عاد كندخل. تقهرتي عييتي؟ تقهرت عييت. خايفة على بنتك دابا يكون وقع لها شي حاجة؟ خايفة على بنتي دابا يوقع لها شي حاجة. بغيت نعرفها واش ما عرفتهاش واش ميته ولا حيه. كمل. ما عرفتيش بنتك واش ميته ولا حيه؟ ما عرفتهاش واش واكله واش شاربه، واش يكون مختطفها شي واحد ولا شنو، ولا مشات مع شي واحد، وما عرفتهاش واش مخاطفها شي واحد ولا سارقها شي واحد ولا. السيد اللي قلتي انك كتمشي معاه، مشيتي عنده للدار؟ مشيت عنده للدار كنسولها عليه، كيقول لي ما كنعرفهاش. نكرهها. وهي المرضي عندهم بالتاكيد عندهم، حيت السيدة اللي خرجت كتقول لي انا ما عنديش العواول صغار، وهي من بعد خرجوا العواول الكبار. قلت لها ما عندك العواول الكبار، هذيك الساعة ما بقاوش عندك على العواول الصغار، هما خرجوا عليا الكبار. ولات قالت لي لا انا عي ضيفه، ولات قالت لي انا عي ضيفه. وبقى كيقول لي انا عندي خاي سميتو مروان من با كيسكن في جنان بيضاوه، كريم جنان بيضاوه. واش هذا اللي خطف لك بنتك ولا شنو؟ هو لا، هو نيت، وكيقول لي انا عندي خويا، انا هو وكيقول لي لا انا ماشي هو، انا عندي خويا من با كيسكن في جنان بيضاوه، كريم جنان بيضاوه. عملتي déclaration للبوليس؟ مشيتي علمتيهم؟ مشيت عملت déclaration للبوليس، علمتهم، ديكلاريت بنتي. اش غنقول لك اسيدي، ما بقيتش قادرة، عييت. شنو الرسالة ديالك؟ شنو المطالب ديالك انت؟ شنو المطالب؟ شنو رسالتك؟ شنو رسالتك؟ وساهتني هاد التقلاب وهاد الخلعة وما كنعشي وكنبكي. البوليس يتدخلوا ويمشيو يتدخلوا نتوما يقلبوك على بنتك، بغيتي المسؤولين يتدخلوا، بغيتي الناس، بغيت الناس يقلبوا معايا، بغيت البوليس يقلبوا معايا. عييت والله المرضي تاعي عييت، ما بقيتش. عطيني ديك التصويره، واخا جيبي لي النمرة ديال التليفون الاخوان، جيبي لي النمرة ديال التليفون ديال الاخوان. الله يرحم بها الوالدين. هذه هي الصورة ديال التلميذة اللي في العمر ديالها 14 سنة، اللي خرجت للاسف الشديد وما عرفتهاش الام ديالها فين مشات ولا فين جات للاسف، وانها تلميذه وغير كتقرا في الاعدادية. الام كما قالت انها خرجت مع صحاباتها ولكن ما عرفتهمش، ما عرفتهاش للاسف الشديد فين مشات. الام اللي منهاره للاسف وما قدراش انها تهضر، ما قدراش انها تعبر على المشاكل اللي كتعاني منه للاسف الشديد اليومية. البنت ديالها اللي خرجت للاسف. كتعرفي تقرا ياك؟ من اين المرضي؟ انا امي يقلب. هذا النمرة الفوقانيه. النمرة الفوقانيه؟ محمد. واخا النمرة التليفون ديالهم الاخوان اللي بغا يتواصل معاهم، اللي شافها بطبيعة الحال، اللي هو 07 60 53 42 08. هذا النمرة ديال الاب ديالها اللي بغى يتواصل معاهم، او اللي شافها وعرف عليه شي حاجة يتصل بهم عبر هذا الهاتف او عبر هذا الرقم اللي هو 07 60 53 42 08. الله يرحم بها الوالدين، لان كما كنقولوا الفرحة ما بقاتش في هذه الدار هذه من نهار اللي خرجت هذه التلميذة اللي خلات بلاصتها. بنت جلسي شنو بنتك الا كانت كتشوفك دابا شنو تقولي لها؟ لا كانت كتشوفني عتفرح. الا كانت كتشوفك دابا شنو تقول، شنو تبغي تقول لبنتك؟ رجعي للدار. نقول لها بنتي رجعي للدار، رجعي للدار. لا شت بنتي غنقول لها بنتي رجعي للدار، رجعي رانا كنقلب عليك، راه بلاصتك خاوية، رانا ما كناكل ما كنشرب ما كنعشي، كنقيل نقلب عليك. انا جاية بنتي، لا شتيني رجعي للدار، انا جاية، لا شتيني يا بنيتي رجعي للدار، انا جاية. نمرة التليفون قوليها عندي مولا 07. لا والو، عندي مولا 07 07 60 53 53 42 42 08. هذه هي نمرة التليفون ديالي اللي بغا يتواصل معنا. هذه نمرة التليفون ديالنا اللي بغا يتواصل معنا. اللي شافها وعرف عليه شي حاجة يتصل بينا. اللي شافها وعرف شي حاجة يتصل بينا في هذه نمرة التليفون. واخا شكرا. على الميكرو. اخوان الله يرحم بها الوالدين، هذه هي الصورة ديال التلميذة اللي خرجت عندها في العمر ديالها 14 سنة، واللي الام ديالها للاسف انها ما قادراش تهضر، ما قادراش تعبر. الله يسمع لنا من حق الوالدين، راه الام ديالها ولا الاب ديالها ولا الاسرة ديالها ما خلاو فين قلبوا، فين مشاو، فين جاو. اللي شافها او عرف عليها شي حاجة يتصل برقم ديال.